خليني احكي لك قصة تانية برضو من قصص المأخوذة عن حديث صحيح. مستعدين نكشف سر من اسرار الارض الموجودة في الاسلام. عمرك سمعت عن صحابي اسمه تميم الداري؟ لو سمعت فانت اكيد عارف القصة اللي هحكيها لك دلوقتي، ولو اول مرة تسمع فركز معايا شوية. تخيل تكون بتقوم برحلة في المحيط وفجأة ترميك الامواج على جزيرة ويبدو انها ظهرت فجأة. الجزيرة عمرك ما سمعت عنها أو تعرف حتى بوجودها في المكان ده. هل هتخاف ولا هتضطر تنزل ولا تواجه اللي انت رايح عليه؟ في كده الحالتين مستحيل حد يتخيل انه مسير عشان يقابل آية من آيات ربنا يكون شاهد عليها. ده اللي حصل بالظبط للصحابي تميم الداري اللي قذفته الامواج على جزيرة عشان يتفاجئ بعد كده بان في اكتر من كيان مرعب جدا في المكان ده. وصل الصحابي تميم الداري للجزيرة دي بالصدفة بعد شهور بالظبط من تحركه بالسفينة، وكان معاه 30 شخص كمان. بمجرد ما الشمس